اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة
সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا في المدينة وأمتنا في المدينة وبارك لنا في جوار نبي المدينة صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم